طيب نشوف درة. درة هاني البحيري. درة هاني البحيري برضو. يعني عجبني. واللون اللون بصي انا اللون عجبني جدا جدا جدا. الشاركول رائع قوي. في حاجه كمان وهميه مش باينه في الفستان هنا. ظهرها خلاص ظهرها كله اتس باكلس وكله اساور سيور سيور سيور. اتس ان اكسلنت. لا بصي انا ممكن البس يعني فانا عارفه من الحاجات اللي في المهرجان انا ممكن البسه حقيقي. شكلها انا بصراحه شعرها بقى خلي بالك الشعر والميك اب اكزاكتلي الشعر والميك اب والجولري هي هنا مع انه الديكوتيه مفتوح بصي قد ايه بس شيز نوت ويرينج اي حاجه بصراحه which is fine. ليه؟ عشان فستان كله امبرويدرد خلاص وشعرها. انا نفسي فعلا النجوم يبدأوا يروحوا للم. اللم بيدي شياكة مع الفساتين السواريه بشكل غير طبيعي يعني.